بسم الله الرحمن الرحيم. عندنا هذه كرهبة injecteur، كي تمشي في ثنية تبدا تقربع، ما فيهاش tirage. الكعبة الأولانية شيرة ال chaîne نمرو 1، شيرة ال chaîne هذيك باش نبدلوها. نجيبو نتاع 17 نحلو الشعبة. هذه الجعبة حليناها، حلينا ال délai tour، نجو نجبدو الفيشة نحو خيط بوجي زاد نحوه، نجيبو المفتاح هذايا P40، نحلو ال boulon. اوكي هذه الكالة هذا 11. هذه الجعبة نعملو لها راش اللي هي هيك، نحلوها. هذه الغندالة ننظفوها شوي، نحكوها على ثلاث كعب. حكت الجريس. هكا نعملو لها شوية graisse، نركبوها هكا. درناها بال graisse. نجيب الكرة نرجعوها لبلاصتها. نرجعو الفيشة تاع الضوء كيف كيف. نرجعو جنب المريخ.